انه يعني اخيرا فهمتوا انه اغاني الشامي ما بتنفهم. يعني هلا نزل غنية اسمها دوالي وكمان ما حدا فهمها من اول مرة. فلا هيك انا رح فوت مع بعض، انا وياكم نفوت نسمع الغنية ونشوف اذا رح نفهمها ولا لا. خلونا نبلش. يسعد اوقاتكم يا احلى عالم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم مثل ما شايفين تحت بالعنوان، الشامي نزل غنية من بعد ما تسربت غنية مع السلامة ولغاها، فحب يفاجئنا بفيديو كليب اسمه دوالي. رح نفوت مع بعض نسمع غنية دوالي. بس قبل ما بلش بالفيديو حطوا لايك، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. وهلا I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. حبايب القلب، الغنية لحد الآن جايبة 6,323,000 متابع. هالغنية نزلت ب 17/9، لحد الآن هي ترند واحد. رح نفوت نسمع. لحظة بس، لحظة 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 قبل ما نبلش. الغنية رح يصير فيها مثل ما صار بغنية وين، رح نقطع ورح نكتم مشان حقوق الطبع والنشر، بس احنا حنعطي رأينا يعني بكل شفافية وكل صراحة. لحظة، في شغلة، أنا ما حقيم، أنا رح أعطي رأيي لإلي، تمام؟ هاد رأيي إلي. كمل. حلو. اول غلط يعني انه يعني عم تشرب من مي، نحكي من ناحية الكحة، بركي كانت هي المي ملوثة. بعدين شو هالمنظر هي؟ حاطط لي ايلاينر ومدري شو. كمل. طالع مشعوذ، كأنه طالع مشعوذ بالمكياج. على فكرة لابق له، جد لابق له. جيت على حيلي اللي فيني توالي. تمام. لحظة، هلا صار لازم نحكي بقى. مو مثل نمط وين بنوب بنوب بنوب. تمام، هالمرة فاتح لها وعاطيها من قلب ورب صوت. تمام. تاني شغلة يعني لابق له المكياج واللبس اللي ملبسينه اياه، طالع فخم. تمام، ماشي لهون. الكلمات يعني فيهم لخبطة ببعضهم، يعني انت كمشاهد واول مرة رح تسمعها ما رح تفهم شو عم يحكي. تمام، مثلي انا سمعتها اول مرة ما فهمتها. تمام، لحتى سمعتها مرتين ثلاثة لفهمتها، لحتى قدرت اصوركم هذا الفيديو. كمل. لحظة لحظة، شو دخل أنا وردي بس صعب نرجس؟ شو دخل؟ أنت عم تغني للبنت، شو دخلك أنت بهذا الموضوع؟ يعني ما حدا يعني طلب إنك، ما بعرف، كلماته فايتة بالحيط. الله، خلوني بس ارجع اعيده كمان لاني ما فهمته. دقيقة دقيقة. مشان الله، مشان الله، إذا أنت اللي عم تكتب الكلمات على حب النبي، أنت موضوعك حب، تمام؟ موضوعك انك مشتاق، موضوعك انك مشتاق للصبية اللي انت بتحبها. شو دخل الموضوع انا وردي بس ورد نرجس؟ انت شو دخلك؟ تمام، يعني انه عم تعمل فيها انك تقيل. تمام، كمل. هلا هو مكتوب لو حرقت قلبي بنهار، اسمعوا هو شو قالها. حرقت قلبي، يعني ليش ما بتقول لو حرقت قلبي بنهار؟ شو بيصير يعني؟ مع اخر الحروف تاكلك يعني؟ كمل. أول مقطع حكى عليها، ثاني مقطع حكى عليه، ثالث مقطع رجع قال لها من حد يمسك لو حق قرة، وهلا رابع مقطع رح يرجع يحكي لنا اياها انا وردي بس ورد نرجس. انا وردي بس ورد نرجس. اسمي كافي خليني عجب. هيدا تعبير بدوالي صوت. خاصة الغنية، خاصة الغنية، الغنية 3 دقايق و45 ثانية. تمام، يعني أنا هيك رح أحكي بصراحة من وجهة نظري، أنا ما دخلني بوجهة نظركم، كل واحد حر برأيه. تمام، الغنية كل شي عم يعمله الشامي عم يطلع ترند بدون منازع. الغنية تمام حلوة okay، بضغط له like. في شغلة انه الشامي كلماته لغز، بدك تعيدها مرتين وثلاثة وأربعة لحتى تفهم الكلمات، لحتى تعرف شو عم تسمع، لتقدر تحكي انت. تمام، حلال عليه، يعني عشان تخليك ترجع تجيب له مشاهدات ويربح من وراك مصاري، حلال عليك، ما عندي مشكلة. بس لما بدك تحكي بالموضوع، واذا موضوعك حزين او حب او فرايحي، يعني ركز على الكلام. تمام، ركز على الكلام اللي انت عم تكتبه. يعني مشان الله ما بدي اقعد فك الكلمات كلياتها لحتى افهم الغنية. تمام، واذا انت بتحب يعني تعمل غنية عن حالك اعمل يا اخي، ما كل الشباب كلياته بتحبك كلها راكدة، وانا واحد منهم يعني. وبس حبايبي القلبي، لهون نكون خلصنا من الغنية وخلص فيديو اليوم. وشغلة تانية هلا بدي احكي على فانزات الشامي، لانه فانزات الشامي رجعوا استلموني بالفيديو تبع وين، خليكم معي. هذا هو الفيديو تبعي، رح ننزل على التعليقات ونحكي ونقرا تعليقاتكم ونقرا قديش اجاني تنمر منكم، وبدي ارد على واحد. هلا هون في واحد كاتب لي انت جاي تتفلسف على الشامي، الاغنية جابت مليونين مشاهدة بيومين، وبعدين مين طلب رايك؟ انا صانع محتوى. تمام، انا اذا حدا صانع محتوى فيني اطلع اعمل على اي فيديو واحكي رايي، رايي الشخصي، ما فيك تمنعني. تمام، هون كاتبين لي الشامي حب وحنان، كأنك فايت بالحيط، لا شو؟ كأنك فايت بالحيط لا تطلع على وسائل التواصل الاجتماعي لأنك بتخجل. أنا بخجل؟ شفتني مستحي؟ هلا أنا بس بدي أفهم، لسه كل واحد صاير بده يتفهمن على الشامي. يا حبيبي ما بدنا نتفهمن على الشامي، أنا بحبه للشامي مثلي مثلك. تمام، والله حرام على 10,000 متابع لك، هذا محتوى هذا؟ لا والله هذا مو محتوى، لا تواخذوني، يعني واحد بيحكي رأيه ما بيعجب حدا، حقكم علينا. لك انت مين طلب رأيك يا ابو شفة؟ روح دور لي على كمالة شواربك، تكرم عيونك. بس خليني اول شي يوصل الأرباح لحتى كمل لك عقبالتهم. مثل ما قال الشامي، هذا التفلسف يا رعاكم الله. ما بعرف شو لازم الواحد يحكي، فعلا ما بعرف شو لازم الواحد يحكي. انا حدا بيحب الشامي، انا حدا بيسمع الشامي، تمام، وحبيت اعطي رايي، مو غلط اني اعطي رايي. وبس حبايبي، لهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، وبشوفكم انا ان شاء الله فيديو جديد. سلام.